رحلة كتير حلوة. أول شيء أنت والطبيعة، أنت 7 أيام مع الطبيعة بس، ما بتشوف في كتير عالم. Laurent nous a appris la responsabilité et l'a donné à chacun de nous, à chacun des enfants quelque chose à faire. Et non, on s'ennuyait jamais après si on a quand on nageait, après quand on mangeait, après ça on avait quelque chose à faire. On devait ranger nos assiettes ou faire nos lits et ne pas trop gaspiller l'eau. Enfin, quand on est revenu à la maison, on a commencé à ranger nos chambres, à ne pas trop gaspiller l'eau de la douche. On se sentait plus comme des enfants, on se sentait comme des adultes. Non, ils nous ont donné une responsabilité. Ça nous rend grands et tout le monde nous écoutait parce que on n'était pas très nombreux. Alors il y avait beaucoup plus d'attention centrée sur nous. Alors ça nous a fait du bien. On a mûri, on a beaucoup plus mûri. مكتبي أنا قاعد و2005 عز المعركة الانتخابية، بيجيني هالآد على الانترنت if you want to relax ركب بهالبوت relax و see و sun و relax و sail. أنا مهندس بحري وأنا like to sail a lot وبعمل windsurf كتير، بس البحر وريلاكس وصن وسيب حياتي ما جاي يتلي براسي هلا، مش وقته. ديليت اوف كورس. رجعت اجتنا مره تانية كمان ديليت، رجعت اجتنا مره ثالثه لك مين باتك علي يا اخي، حل عني يعني، ما هلا بدنا شويه معنويات ما يكون لك هم، مش روح ريلاكس. المهم بالاخر قلت انا براسي ربحت اما خسرت، انا عارف اخسر، ربحت اما خسرت ليش لا. فعندي الاسيستنت تبعي قلت له شوفي شو الموضوع هذا واعملي لي بوكينج للكروز، اول كروز على تركيا. انا ما بعرف تركيا، بعرف تركيا شوي هيك بس ما بعرف لتركيا. والجروب اللي كان معنا كان جروب لذيذ يعني، عملنا لينك كتير حلو وهيك تعرفت على لوران وناوي اعملها مره تانية. هالسنه كنت ناوي اعملها بس قلت خليني ترشح على الانتخابات ب 2009، اسقط ب 2009 برجع بروح مره تانية. لو حسيتها اتس كوميرشال ايشو، لو حسيتها علاقه تجاريه او كروز تجاري ما كنت طلعت معه، ما كنت ضليتني معه لانه ماني بحاجه انه ارتبط بسبعه ايام ببوت لانه دافع حق البوت، كنت نزلت. خلانا كل يوم من هالايام نحس انه احنا شركاء بالموضوع هذا، من وقت ما رحنا نقينا الاكل لوقت ما بلشنا نطبخ الاكل لكيف نمنا ومش وقفنا. حسيته شخص يعني فيك تروحي لهونيك بلا حدود بلا اطر معينه بلا اتيكيت تكوني مع واحد تعرفي صار لك زمان، فلانك انت عم تتعاطي مع مراه ولانك عم تتعاطي مع واحد عنده مهنته ياخد ناس وبرمهم ويفرجيهم ويحكيهم ويعلمهم، ما حسيت أنا عم بحكي مع واحد بعيد أو كابتن أو في بينه وبينه أي حد. أنا الرحلات اللي عملتها هلا صار لي 8 سنين عم بعمل هاي الرحلات، هودي جابوا لي كتير أشياء على عدة أصعدة. هلا كسايلينج عم تعطيني يعني ما بدي أكتر من هيك، هذا الشيء اللي عم بنبسط فيه كتير. الحلو بتتعرف الواحد فيه يتعرف على ناس مش مثله. أهداف تبعيتي إنه بدي كفي فيها هيدي السيل توجادر والرحلات لأنه عم لاقي نجاح من أنا بنبسط والناس عم ينبسطوا. بدي مبدئيا عم فكر زيد الديستيناسيون. هلا عندي 2 ديستيناسيون، عندي تركيا والكاريبيان ايلاندز، عم فكر اعمل ديستيناسيون ثالثة. انا
أنا بعتقد سر النجاح تبع الشيء اللي عم بعمله هو لأن أنا بعمله بشكل كتير صادق، أنا كتير بحبه، يعني أنا لو ما أنا عم باخد بليزير ما بعمله والناس بيحسوا هالشيء. Je pense que le secret de son succès, c'est que il a ça en lui, Laurent. C'est et il sait vraiment, il sait le faire partager. Ça veut dire il a ce qu'on appelle en français du charisme. C'est-à-dire quand il parle de ça, quand il raconte, quand il est sur le bateau, il y a vraiment, il dégage ce charisme et tu peux pas, je veux dire, on peut pas être insensible. سر نجاح لوران انه كتير حر، يعني ما عنده شيء مسكر، بيشوف لبعيد، بيعرف انه اللي بيشوفه بيعمله بيعمل خطواته مثل ما بيشوفها. سر نجاحه للوران انه الشغله اللي بيعملها بحبها، دونك بعيشها باسيون، يعني بتروحي معه ما بتحسي حدا عم يشتغل، بالعكس بتحسي حدا كتير مبسوط وعن جد عم بعيشها، مع انه هو بيعملها كل سنه، بتحسي كل مره عم بيعملها بكون مدهوش ومبسوط اكثر من العالم الموجودين على الباتوه.